والله ما انتوا واخدين اي لقب اوروبي من بعدي. جمله تبان غريبه بس الحكايه اللي وراها من اغرب القصص اللي انت ممكن تسمعها. الحكايه بدات لما بيلا جوتمان مدرب بنفيكا قدر يكسب دوري الابطال مرتين على التوالي ويكسر سيطره ريال مدريد على البطوله اللي كسبها وقتها 5 مرات ورا بعض. فكان الطبيعي بعد الانجاز العظيم ده انه يطلب جوتمان من الاداره ان هم يزودوا مرتبه، والطبيعي برضه ساعتها ان هم يوافقوا. بس ردهم على طلب جوتمان وقتها ما كانش حد يتوقعه، لان اداره بنفيكا رفضت طلب جوتمان عشان يخرج المدرب المجري في مؤتمر صحفي ويعلن انه خلاص مش مكمل مع النادي. الفكره ان رحيل جوتمان عن بنفيكا بس ده ما كانش المشكله الوحيده، الكارثه كلها كانت في التصريح اللي قاله لما قال لك بنفيكا مش هتاخد ولا بطوله اوروبيه لمده 100 سنه. ساعتها جماهير بنفيكا قبل كلامه ده بضحكوا وما اهتموش بيه، بس ما كانوش يعرفوا اللي هيحصل بعدها، لان في نفس السنه وصلوا لنهائي الشامبيونز ليج قدام الميلان، لكن المره دي بيخسروا 2-1. بس ساعتها قالوا عادي واكيد ده مش بسبب كلام جوتمان يعني. بس بعدها بسنتين وصلوا لنهائي الابطال تاني قدام الانتر وبرضه بيخسروه. ومش بس كده، ده بعدها ب3 سنين وصلوا لنهائي الشامبيونز ليج تاني قدام اليونايتد، بس كالعاده بيخسروه عشان يكون تالت نهائي يفشلوا فيه بعد جوتمان، عشان الجماهير تبتدي تقتنع بكلام جوتمان والاداره تبتدي تصدق انها فعلا ظلمت المدرب المجري. وفي 1990 وصل بنفيكا لنهائي دوري الابطال من تاني قدام الميلان، والفاينل كان في فيينا في المجر يعني عند جوتمان. ساعتها اسطوره الفريق ايزيبيو عمل حاجه غريبه جدا قبل الماتش، وهي انه راح زار قبر جوتمان وطلب منه انه يسامحهم عشان يكسبوا البطوله. بس جوتمان كده شكله رفض اعتذارهم وخسروا برضه من الميلان عشان تفضل اللعنه مكمله مع الفريق. لحد ما في 2012 وجماهير بنفيكا بتحتفل بمناسبه مرور 110 سنه على تاسيس النادي، بيقرروا يعملوا تمثال لجوتمان وهو شايل الاثنين الشامبيونز ليج اللي كسبهم، في محاوله منهم ان هم يخلصوا من اللعنه دي. وفعلا بيقدروا يوصلوا السنه اللي بعدها لنهائي اليوروبا ليج قدام تشيلسي، وقالوا خلاص كده بقى اللعنه هتتفك. بس برضه بيخسروا الماتش 2-1 بسيناريو قاسي جدا في اخر دقيقه بجون ايفانوفيتش. واللي يضحكك اكتر ان هم وصلوا لنهائي اليوروبا ليج لتاني مره على التوالي في 2014، بس طبعا كالعاده بيخسروه قدام اشبيليا بضربات الجزاء، وبكده يبقى خسروا 6 نهائيات من بعد تصريح جوتمان. فالسؤال هنا، تفتكروا بعد ما ال100 سنه يخلصوا اللعنه هتتفك وبنفيكا ترجع تكسب بطوله اوروبيه تاني، ولا اللعنه هتفضل مكمله؟